هاي يا حلوين، اشتقت لكم انا. كل شي منيح؟ يقبرني ربكم. واخيرا ال link تبع الهودي محطوط عليها حب وحنان وقصصنا الحلوه، كان ماله متوفر. الدبانة كان ماله متوفر. يي ثواني، يلا بعيد. ايه تخبروني، حطيت لكم اياه بال story الماضي انا، كرمال نجي مطقمين مع بعض بالحفلة الجاية، كلياتنا لابسين مثل بعض هيك ونعيشها. يقبرني ربكم. هاي حط لكم ال link كمان مرة هون. يلا حب وحنان، بشوفكم. صباحو، ليش هيك موقفينه؟ حابب تشمسهم؟ ما عم نطلع من البيت، ما عم بيشوفوا النور، ليك هي بدها غسيل.